ولد بنتي قال لي اميمتي انا عزري ديال راسي، وكان المصروف ما كتقدنيش فيه 30,000 ريال. انا غنوريك وليدي الحل، غطيب اليوم كاميله بالخضره كيف الدجاج اولا اللحم، طيبها بالخضيره غادي تاكل فيها وليدي. تقسم اليوم النص غتغدى به والنص غادي يبقى حتى الغدا، ويوميا غادي تبقى دير هكا تتلحق السيمانه، نهار طياب ونهار لا، نهار طياب ونهار لا، غادي توفرهم ويبقاو لك في جيبك. ها وتقدر تخرج بهم، تقدر ما تخرجش بهم، تخليهم في جيبك تخبيهم. المهم غادي يبقى لك واحد القسم ديال الفلوس، غادي تغلب على دوك الفلوس، غادي يقدوك ويشيط لك منهم ان شاء الله. بالنسبة للعشاء باش ما كان غدوزيه، نهار les pâtes، نهار رويزه، نهار بيض، اي حاجة ديرها في الليل. ما يمكنش تتغدى بالمرقه وتعشى بالمرقه، ما غتقدرش عليه. ما يمكنش كولدي اللحم في الغداء واللحم في الليل، صعيب الحال. غادي طيب اما رويزه ولا طيب les pâtes، تا ديك les pâtes والروز غتخبي اللي شاطلك غتخبيه حتى الغدا. الحمد لله عند الثلاجة راه كاينه. وثاني الغد تجبد غداك تغدى به وتجبد عشاك تعشى به، وتوفر فليسات وانت غادي فرحان وتحمد الله اللي بعد ديك الفرصة ما مجوش. حكا من راسك. هادشي اللي بغيت نقول لك. تيجيب لك الله بنت الناس تلقاك تبارك الله بخير.